تقدر تبان ليك دار عادية ولكن راها فيلا من الداخل، مساحة ديال 200 mètres carrés. كنعطيك دار حره deux niveaux وبثمن جد مناسب. فيلا ما شاء الله، ماشي دار عاديه، موقع استراتيجي والثمن مناسب. هنا راه مازال ان شاء الله غادي تكون جريده. خليك معايا نكتشفوا هاد الدار هذه من الداخل.